فيزا سياحية لكندا، plan A، plan B. الغرض من الفيديو هذا اني نقدم النصيحه، ماشي باش ندبر عليك، وانما باش نقدم لك النصيحه. C'est à toi de voir. تحب تتقبل النصيحة اللهم بارك، تحب ما تقبلش النصيحة ودير برايك، دير واش حبيت. باش plan A، le plan A هذايا كامل اللي عطاو لهم visa touriste دايرين في بالهم باللي يجيو لهنا لكندا وراح يستقلهم le plan A هذايا. Le plan A هذا اللي كامل تعرفوه، c'est quoi؟ انك تجي لهنا لكندا visa touristique، اللي هي اصلا visa touristique هذه ماشي visa d'installation، visa دارتها كندا الغرض السياحة والغرض زيارة الاقارب. وشنو داروا؟ Une politique publique حتى ل 28 فيفري 2025، اللي يدخل كندا visa touristique يقدر يحولها الى فيزا عمل واذا لقى عقد عمل هنا. Donc le plan A هذايا اللي راكم دايرين كامل في راسكم باللي كي تجيو لهنا لكندا، كامل la plupart، نقول لك بالك واحد 90% ولا 95% طامع كي تجي لهنا لكندا، وهذه حاجة عادية انه الواحد يطمع. كاينه opportunité، profiter من l'opportunité هذه، كي تجي لهنا كندا يقلبها من فيزا سياحية لفيزا عمل بعد ما يجي زيارة لهنا لكندا. On est d'accord. بصح في حاله ما اذا جيت لهنا لكندا، domaine تاعك انت ماشي demandé هنايا في الكندا، parce que كاين juste certains secteurs ولا certains domaines اللي راهم demandés هنا في الكندا، وبدات تقل نظرا مع الاعداد الكبيرة تاع السياح اللي راهم يجوا لهنا كندا ويحوسوا على contrat de travail بطبيعة الحال، اللي مثلا في la restauration، في la santé، مثلا في la construction، مثلا في la boulangerie، tout ce qui est industriel et tout، لكن بدرجة قليله، ماشي بالدرجة الكبيرة اللي راهي متخيلتها الناس. وهذا كل واحد على حسب الحظوظ تاعو هنايا في الكندا. Mais كاين جماعة ولا فئة كبيرة من الناس اللي عندهم فيزا سياحية ولا رايحين يطلبوا مثلا فيزا سياحية وراهم طامعين يجوا لهنا كان يلقاو ال contrat de travail، بصح هما ما عندهمش المؤهلات، ما عندهمش مثلا par exemple تلقاه ما عندوش par exemple les diplômes، ولا ال domaine تاعو ماشي demandé هنا في كندا، ولا ما عندوش expérience، ولا تجيه صعيبة انه كي يجي لهنا لكندا يلقى un contrat de travail ويقدر يسويتشي. كذلك كاين ثاني واحد الفئة من الناس اللي كيجيو لهنا لكندا لقاو des contrats de travail مع des consultants ولا مع des avocats و demandاو لهم انهم يخلصوا 6000 دولار و5000 دولار و7000 دولار، وفي الحقيقة الامر ما عندهمش هذا المبلغ المالي اللي يخليهم انهم يبدلوا le statut تاعهم. واش ننصح خوتي؟ انه يكون عندك un plan B. Plan B، le plan B انه لو مثلا جيت لكندا وما استقلكش le plan A، le plan A انك تطبق le plan B على ارض الواقع على حسب الامكانيات اللي عندك انت. Donc tu te prépares، ت préparer روحك le plan B هذايا باش كي تجيك الامورات سهله، حتى واذا تتعب les premiers temps تاعك تكون عندك une possibilité انك تبدل الفيزا السياحية تاعك الفيزا دراسية بطبيعة الحال. باش تبدل الفيزا السياحية الفيزا دراسية لازم تكون déjà وجدت الملف تاعك déjà كي كنت في البلاد، يكونوا عندك les attestations de travail، les fiches de paie، يكون عندك des garants، على الاقل واحد ولا زوج، deux garants هما اللي يدعموك في الملف تاعك، سواء يكونوا في الجزائر ولا خارج الجزائر ولا في كندا. توجد le dossier تاعك قبل ما تطلع انت لهنا لكندا. الشهر الاولاني déjà تبدا la procédure تاعك، ما تريحش تتريني هنا في كندا، خسر دراهم تاع لك عندك، t'es pas légal، ما تقدرش تخدم هنايا légalement. فهمت كيفاش؟ ما تقدرش، ماشي كيما كيكون عندك un permis d'études، تقدر على الاقل يكون عندك تخدم 20 heures، تكون plus à l'aise. فهمت كيفاش؟ كذلك par rapport للجانب المالي خاوتي، نوصيكم خاوتي دي ما ترميش نفسك للتهلكه. ما تجيش لكندا على اساس انك تجي لهنا راح تلقى خدمه، je sais pas، تحت الطابله ولا تلقى خدمه. كي تجي لهنا تصطدم بالواقع، ما تلقاش خدمه، وباش تبدل الفيزا السياحية الفيزا عمل ما كانش كيفاش، تولي تحصل تريح هنايا bloqué هنا، تولي t'es obligé لازم تعاود تولي البلاد، parce que ما عندكش حل واحد اخر. C'est quoi الحل واحد اخر à part الزواج ولا je sais pas، à part الزواج؟ Donc il vaut mieux الواحد يكون عنده le plan B هذا، يوجدو كي يكون في البلاد، على الاقل كي يجي لهنا يدير un DEP. DEP demander لك على الاقل niveau deuxième année lycée. فهمت كيفاش؟ تكون passé من première année deuxième année lycée، توجد الملف تاعك، تجي لهنايا دير demande d'admission، دبر des garants يدعموا لك الملف تاعك، تدفع، وان شاء الله على ربي تبدل من فيزا سياحية الفيزا دراسيه، في حاله ما اذا ما لقيتش contrat de travail، باش ما تخسرش المال تاعك، ما تضيعش وقتك، وما تعيش le stress اللي عاشوه الناس اللي قبلك واللي راهم هنايا في كندا و régularisaوش la situation تاعهم. هذا برك حبيت ن partager معكم هذه l'expérience. اللي راهم حابين يعرفوا كيفاش يكونوا الملف تاع الفيزا الدراسيه، يروحوا القناة تاعي تاع اليوتيوب، راكم تلقاو كامل المعلومات، الملف واش فيه، كيفاش. c'est comme si راك في البلاد، راك هنا في كندا، c'est le même dossier برك. la procédure اللي يديرها à l'extérieur du Canada راح يديرها à l'intérieur du Canada. بالتوفيق للجميع والسلام عليكم.